انت بقالك ساعه بتعمل ايه؟ ظهر وجعني يا عم ظهرك ايه؟ تعالى يابا كده امسك كده الحته ديت بعد اذنك. تعالى أنا يابا لسه- يابا تعالى كده. أنا بقالي ساعة يا عم كده. يا عم انا اهو امسك كده الحته دي اهي. انت بقالك ساعه بتعمل ايه يا ريس؟ ها؟ ظهر وجعني ظهرك ايه بس ووشك ايه وقفاك ايه؟ انت بقالك ساعه بتعمل ايه؟ ظهر وجعني يا عم ظهرك ايه؟ تعالى يابا كده امسك كده الحته ديت بعد اذنك. تعالى بقالي يابا يابا تعالى كده. بقالي ساعة يا عم بس. تعالى يا عم هنا اهو امسك كده الحته دي اهي. امسح يا عم العربيه فيها شغل. يلا يا عم معلش متحمله اشكالك يا عم، شوف شغلك يا عم. عيش ايه يا عم ورز ايه يا عم، شوف شغلك. هي عادت ناقصه اشكالك خالص يا جدع. هات الانبوبه ده، هات الانبوبه ده، يلا خف نفسك شويه كده يلا. هات انا اهو، هات انا اهو. بس يا عم يلا، بس بقى يا عم انت بتعمل ايه يا عم بقى؟ احنا عايزين نشتغل. انت بشتغل يا يا عم ما استاذ وزفت يا عم، شوف شغلك. روح هات يا عم الكناس، امسح يا عم، امسح يا عم.